ان شاء الله بعد مترو برازيل قريب حيل راح ينزلون منتجات حق الشعر، العناية بالشعر، مثلا كيراتين، بروتين، بوتوكس، انواع شامبوات برازيلية، وبعد راح ينزلون عدسات سولوتيكا البرازيلية. وايد منتجات راح تكون موجودة عندهم، وهم اصلا متخصصين بالمنتجات البرازيلية.